السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. اليوم جيت نشارك معكم طريقه ديال التحضير ديال واحد الرز كيجي لذيذ ورائع وخفيف وصحي. ان شاء الله غادي تجربوه وغادي يعجبكم بزاف. عندنا هنايا المقله الغارقه او لا ما يسمى بالوok. غادي نديرو فيه زويته بلديه، تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت البلديه، وغادي نحرحروا فيه 3 ديال البيضات. ما غاديش نخليوهم ينشفوا بزاف، غادي غير نحسوا بهم بداو كيشدوا راسهم واحد شويه. ومن بعد غادي نضيف عليهم الرز المسلوق اللي سلقت مسبقا وخليته قطر على خاطرو. هنايا المواد كلها وجدتها من قبل باش نختصر لكم الفيديو ما يجيش طويل. كيف كتشوفوا هنايا درت الرز، بطبيعه الحال سلقته في الماء والملحه وخليته يعني ما كاملش في الطياب، بحال تقولوا غادي نطفيو عليه واحد الدقيقه قبل ما ينضج مزيان. ومن بعد غادي نخلطوه مع هاد جوج ديال المواد، يعني البيض والزيت، ونخليهم يندمجوا مزيان على نار مهيله. ودابا غادي نضيف الخضار. عندي هنايا جلبانه مسلوقه في الماء والملحه، ايضا القطع ديال الخيزو اولا الجزر بنفس الطريقه، يعني مسلوقين في الماء والملحه. عندنا اللوبيا الخضراء مقطعه صغيره ومسلوقه في الماء والملحه. نخليوهم يندمجوا مزيان مع بعضياتهم ونخلطوهم. كيف كتشوفوا هنا كيكون ناشف وتيكون خفيف وكيبان لينا هاد الالوان هادي كتجينا كتشهي. غادي نضيف ايضا سكينجبير الطري المحكوك، مع كامل الاسف ما خديتش اللقطه. ثم غادي نضيف المايس اولا الذره المعلب، حتى هو كيجي رائع في هذا الطبق هذا. ممكن ايضا نضيفوا البروكولي الا كان عندنا، اولا اي حاجه في الخضر كتعشقوها ممكن نضيفوها، علاش لا. على اي هادو اختيارات كانوا متوفرين عندي وحضرت بهم الطبق. هنايا غادي ندير الكروفيت، سوتيتو في واحد المقله مع شويه ديال الزبده والملحه والبزار وشويه ديال الثومه والربيع. غادي نحرك مزيان هاد المواد ونضيف معهم البصله الخضاريه مقطعها رقيقه. بطبيعه الحال هادشي كلشي راه حنا مخلين العافيه مهيله. وغادي نضيف بصيله صغيره تكون حمراء من الافضل. هاد المواد كلها كتجي مواتيه مع بعضياتها، والرويحه يا سلام ملي كتكونوا كتحضروا هاد الرز هذا غادي تشوفوا بانه من خلال الريحه ديالو غادي يعجبكم وغادي تشهوا انكم تقدموه لوليداتكم كل مره، يعني بغيتو تحضروه كوجبه عشاء او كمقبله مع وجبه الغداء. غادي نديروا شويه ديال الملحه شويه ديال البزار، وغادي نلذذوا هذا الطبق ديالنا بلا صوص صوجا او صلصه الصويا، حتى هي كتزيد واحد الاضافه رائعه لهذا الطبق. كنظن انه في المتناول ديال الجميع. الا ما كانش متوفر عندكم الكروفيت ممكن تستعملوا قطع ديال الدجاج، او لا ممكن ايضا تضيفوا الطن، او لا ممكن تختصروا في الطبق غير بالخضار ديالو كيف ما حضرناه بدون اي اضافه ديال البروتينات. كنتمنى عن جد انكم تجربوه وتردوا عليا في التعاليق، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الجميله. اللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك معايا مرحبا به، وكنخليكم دائما في رعايه الله وحفظه، والى حلقه مقبله ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.